أيها الإخوة الكرام في كل مكان، أهلا وسهلا بكم من جديد في فيديو جديد سنتكلم فيه عن إنتاج علف طبيعي بتكلفة رخيصة مع زيادة إنتاج الحليب. إذا كنت من المهتمين فتابع معنا الفيديو وستستفيد إن شاء الله. خير ما يبدأ به في هذا الموضوع هو كلام الله عز وجل، بحيث قال: وإن لكم في الأنعام لعبرة يسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا صائغا للشاربين. صدقت والله يا رب. تعتبر الذرة محصول استراتيجي من بين أهم المحاصيل في العالم بعد القمح والأرز، فهي غذاء وعلف، ولهذا يلجأ المزارعون إلى زراعتها. إذن ما هي الخطوات التي يجب على الفلاح اتباعها لزراعة الذرة؟ أول شيء حراثة الأرض. أصلا حرث الأرض نتركها للشمس مدة قبل الزراعة، نحرث الأرض مزيان ونتركها للشمس لمدة قبل الزراعة، ثم نختار الوقت المناسب للزراعة. مثلا هناك الزراعة البكرية، كاين اللي عزيز عليه يحب زراعة الذرة بكري، كيبدأ من الزراعة ديالها من شهر 2 حتى الأواخر شهر 5. وهناك المازوزية يعني المتأخرة، كتبدأ من شهر 6 حتى الآخر شهر 8. ولكن أحسن وقت يفضله المزارعين هو من بداية 15 أبريل، يعني نصف شهر 4 إلى آخر شهر 5. لماذا؟ لأن زراعة الذرة البكرية تتطلب مجهود كبير من المزارعين. أولا تصاب بعدة آفات كالذيذان والقوارض والأمراض التي تصيبها. هذه الأمور كاملة كتخلي المزارع يعني لابد لا يتعجل في أمره حتى يكون الوقت المناسب، ثم يختار البذور الجيدة المعروفة الممتازة المجربة. وهناك أنواع كثيرة، والحمد لله بالنسبة لي أنا كمزارع حنا كنجرب واحد النوع بدون ذكر الاسم ديالو لكي لا أعمل إشهار لأحد، معروفة في السوق تصل إلى 3 أمتار في العلو ديالها، وغتشوفوا هادشي إن شاء الله. الذرة كما تعلمون تحب العناية المكثفة بالري المنتظم والأسمدة الجيدة، وخاصة السماد البلدي الغني بالمواد النيتروجينية أو الأسمدة الأخرى، ومكافحة الديدان والأمراض التي تصيبها. بالنسبة للأعشاب هناك من يعتبرها ضارة وغير نافعة، وهذا خطأ شائع بين المزارعين، بل هي نافعة يجب التعامل معها بعقلنا. مثلا لاحظوا معي هذا الحقل فيه أعشاب، في الأول ما تكون الضرية صغيرة كنحاول إزالة ديالها باليد ديالي وبالحراثة، ثم عندما تكبر الذرة أقوم بإزالتها كذلك وأعطيها إلى المواشي. كيف ما قلت لكم الصنف ديال هذه الذرة كيوصل 3 متر في العلو ديالو، وكيحمل ما بين 2 حتى 4 كبالات، يعني كنسميو حنا الكبال يعني المنتوج ديالها. المسافة اللي كنخليو ما بين الحبة والحبة 10 سنتيمتر كيف كتلاحظوا هنا معايا. وشوفوا الطول ما شاء الله تبارك الله أحسن الخالقين، وشوفوا يعني المساحة كاملة والإنتاج تبارك الله. وهذا الإنتاج كيعطي يعني وزن كتير وطناج كتير اللي كيحبوه الفلاحة كبير، لأنها غادا تطحن بس دار لونسيلاج. وغنوريكم إن شاء الله الآلة اللي كدير لونسيلاج. الآلة اللي كدير لونسيلاج هي هذه كيف كتلاحظوا، آلة كبيرة
عندما يصل الوقت المناسب لحصاد الذرة وطحنها بالآلة التي شاهدتموها نقوم بتخزينها. كيفية طريقة التخزين مهمة جدا، بحيث نضع الذرة المطحونة كاملة في مكان مخصص لهذا الغرض، ونقوم بتغطيتها بكيس بلاستيك كبير بطريقة محكمة، بحيث لا نترك فرصة لدخول الأكسجين داخل الكومة لكي لا تكون بكتيريا هوائية، حفاظا على المكونات الغذائية الموجودة فيها. وهذه الطريقة تسمى بالانسراج. وبهذه الطريقة نحافظ على الذرة المطحونة كأنك جعلتها في الثلاجة. ونضع على جوانب الكومة روث البقر جديد لمنع الفئران من اختراقها بواسطة الريحة اللي كيخلي الروث. ولا يمكنك فتح الكومة إلا بعد مرور على الأقل 40 يوما على تخزينها. وإذا استعملت الكومة قبل 40 يوم، يعني بعد أسبوع أو أسبوعين 3 أسابيع، يصيب البقر مشكل، يصبح عنده سيلان، يعني اضطراب في المعدة، وهذا خطأ. كما تلاحظون معي بعد فتح الكومة أصبح العلف جاهزا للاستهلاك بجودة عالية بدون تعفن ولا شوائب غير صالحة، وهذا راجع إلى الطريقة الصحيحة التي أخبرتكم بها. وللتذكير فقط، لأنني نسيت، عندما نغطي الكومة بإحكام لا بد أن ندكها بالجرار مرات لاستخراج الهواء الموجود بها. وتفتح الكومة عكس الشمس، ونأخذ الكمية حسب الحاجة، حسب حاجة الأبقار، الكمية اللي كنوكلوا الأبقار ديالنا على حسب العدد اللي عندنا كل يوم، ثم نقوم بالتغطية ديالها لكي نحافظ عليه دائما عكس أشعة الشمس. وكما تعلمون البقر يحب هذا الأمر جيدا، هذا الأكل يفضله البقر بشكل كبير، وسترون كيف البقر يتعاملون عندما أعطيهم الأكل. وهذا الأكل يجب أن يكون منظما حسب الوقت المناسب، يعني تعطي الأبقار في وقت مناسب، يعني منظم، ماشي مرة في الصبح، مرة في المساء، مرة في وسط النهار كذا. إذا أعطيتهم في الصبح إن شاء الله، مع إضافة مواد أخرى إن شاء الله غيجي الوقت المناسب سأتكلم عليها. وبهذا الأمر إن شاء الله ستحصلون على علف رخيص بثمن رخيص، لأن الذرة بهذه الطريقة هذه الثمن ديالها ما كيتجاوز 40 فرنك، 40 فرنك، ما بين 40 فرنك و 50 فرنك تقريبا بالدرهم المغربي، وهذا يساعد على الإنتاج الحليب بوفرة. هناك مسألة يجب أن يعلمها مربي المواشي، وهي عدم إعطاء هذا العلف للعجول الصغيرة، يعني أقل من 6 أشهر، لأنها تسبب لهم أمراض مختلفة. كما يقال في المثل المعروف: أكل الكبار سم للصغار. وأختم بالطريقة التقليدية لاستخراج الحليب من ضرع البقر. بسم الله، سبحان الملك، ما شاء الله، بسم الله، بسم الله. لاحظوا معي الرحمة الإلهية، رحمة البقرة بعجلها، وهذه الرحمة سبحان الله منحها الله عز وجل إلى هذه المخلوقات، كيف تتراحم مع بعضها. بسم الله. الحليب لاحظوا معي يمتلئ الكأس، بسم الله أشرب، بسم الله، الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، لا، اللهم لك الحمد يا رب. وأخيرا، إن أعجبكم الفيديو فلا تنسوا الاشتراك والضغط على الإعجاب لدعم القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.